لنضرب هنا مثالا. لقد رأيتم ما جرى حين أعلنا البراءة من القاتلة الخائنة المدانة من فوق 7 سماوات عائشة بنت أبي بكر، في الاحتفال الذي نظمناه بمناسبة ذكرى هلاكها في 17 من شهر رمضان المبارك الماضي. رأيتم كيف ضج بقايا أبنائها وهاجوا وماجوا لأننا أعلنا الحق وقلناها صريحة: عائشة في النار. أن يضج أتباع عائشة فهذا ليس بغريب، إنما الغريب أن يصطف معهم من يزعم أنه من أتباع محمد صلى الله عليه وآله، من يزعم أنه من أتباع آل محمد صلوات الله عليهم. ما شأن هذا الإنسان بالدفاع عن عائشة ضد إخوانه من المؤمنين؟ ما الذي حمله على ذلك؟ الذي حمله على ذلك هو توهمه أن عائشة عرض لرسول الله صلى الله عليه وآله، ومهما يكن من أمر خروجها على أمير المؤمنين عليه السلام، فإن كونها عرضا للنبي صلى الله عليه وآله يفرض علينا أن نحتشم عن المس بها أو بعرضها. هكذا هو تصوره، هكذا يتصور هذا الإنسان الشيعي والبسيط. لم يلتفت هذا الإنسان الشيعي المسكين إلى أن هذا الذي يعتقده مبني على توهم باطل يناقض ما نطق به كتاب الله تعالى وما نطقت به الأحاديث الشريفة. لم يلتفت مثلا إلى أن المرأة تبين عن زوجها بالارتداد فلا تبقى عرضا له، وعائشة محكوم بارتدادها بإجماع الشيعة. لم يلتفت إلى هذا الأمر. لم يلتفت إلى أن عائشة قد نطقت الأحاديث الشريفة بإسقاط لقب أمومة المؤمنين عنها وبراءة الله ورسوله والأئمة الطاهرين عليهم السلام منها، وأنها قد فجرت في طريق البصرة، وأن أمير المؤمنين عليه السلام أرجعها إلى المدينة صاغرة مهانة وفرض عليها الإقامة الجبرية، لا أنه أرجعها معززة مكرمة كما يقول بعض الجهلة والغافلين. لم يلتفت هذا الإنسان الشيعي المسكين إلى هذه النقاط وكثير غيرها مما رددنا به في كتابنا الفاحشة الوجه الآخر لعائشة، أو ضمن سلسلة التعليقات على الضجة المفتعلة من أنصار عائشة. الآن نحن لسنا في معرض تفصيل هذه النقاط لأننا قد فصلناها سابقا، فصلناها هناك، إنما نحن في معرض الاستشهاد بأن هذه الفكرة، وهي أن عائشة عرض للنبي صلى الله عليه وآله فلا يجوز الطعن فيها بهذا اللحاظ، هذه الفكرة إنما هي فكرة دخيلة تسربت إلى الثقافة الشيعية للعوامل التي ذكرناها. ولولا أن حملة التشيع الأصيل سكتوا منذ بدء تسرب هذه الفكرة إلى محيطنا الاجتماعي فلم يثيروا هذه البحوث العلمية التي أثرناها، ولم يكشفوا عن الأحاديث الشريفة التي نسفت كل توهم لبقاء أدنى صلة بين النبي الأعظم صلى الله عليه وآله والخائنة عائشة. لولا سكوتهم ولولا تقصيرهم في هذا الشأن
لما تأصلت هذه الفكرة المغلوطة في أوساطنا حتى صارت جزءا من عقيدة البعض مع الأسف الشديد. المطلوب من الإنسان الشيعي الواعي أن يعرض هذه الفكرة وغيرها على الأصول الشيعية الصحيحة، عند ذاك يمكنه أن يكتشف بسهولة ما إذا كانت هذه الفكرة قد جاءت من المعين الشيعي الصافي أم جاءت من مستنقع المخالفين الآسن. المشكلة هي كما بينا أنه أحيانا تطغى موجة دخيلة علينا فيتأثر بها بعضنا ممن هم ضعيفو الإيمان والعلم والقلب والشجاعة، فيحملون تلك الموجة، يحملون أفكار تلك الموجة وسط تراخ من الذين يحملون التشيع الأصيل، ولذا تميل الكفة دائما إلى أولئك الحاملين للأفكار الدخيلة، سيما مع ما يتاح لهم من وسائل التعبير عن تلك الأفكار. لماذا تتاح لهم وسائل الإعلام ووسائل التعبير؟ لأنهم منسجمون مع البكريين، ولذا يفتح البكريون إعلامهم لهم فيستطيعون التعبير كما يشاءون وينطقون باسم التشيع كما يشاءون وكما يحلو لهم ويصل صوتهم إلى الجميع. عند ذلك يسمع الرجل الشيعي البسيط، رجل الشارع الشيعي، يسمع هذه الانحرافات ممن يتزيى بزي علماء الشيعة فيظن أن هذا هو الدين، هذا هو المذهب، فيحمل هذا الإنسان البسيط يحمل تلك الأفكار ويعتقد بها أيضا، ويشب عليها الصغير ويهرم عليها الكبير، فتغدو جزءا من الكيان الثقافي الشيعي العام. فإذا أردت بعد كل هذه السنين أن تقتلع هذه الفكرة الدخيلة من هذا الكيان فإنك تجد صعوبة شديدة في ذلك. لماذا؟ لأن الفكرة قد تأصلت في الأذهان. المسألة هي مسألة مد وجزر. في مرحلة ما من مراحل التاريخ الشيعي تجد الشيعة ملتزمين التزاما شديدا بهويتهم الرافضية، متمسكين أشد التمسك بعقائدهم وأفكارهم الأصيلة، وما ذلك إلا لأن قياداتهم تكون في تلك المرحلة قيادات واعية شجاعة تتصدى لأي انحراف ولكل ما هو دخيل من الأفكار والثقافات، وإن كان في ذلك إزهاق النفس ونيل الشهادة. لكن في مرحلة أخرى يقع جزر، فتجد الشيعة قد تناسوا هويتهم الرافضية وتسربت إلى أذهانهم بعض عقائد الآخرين وأفكارهم وطريقة تعاطيهم مع الشخصيات والقضايا، فيصبح الإنسان الشيعي شيعيا باسمه لكن بكريا بفكره ومنطقه.